قالوا لي حبيبي بالزواج، قالوا لي خطيك من التعواج تقعد هكذا تديك الامواج، هذه حاله العزوبيه. فالليل درت حساب لقيت كلامهم صواب، الغدوه بعث لهم جواب يطرحوا لي هذه القضيه. بابا مسكين وافق في الحال، قال نجيب له بنت حلال ما جاها في البلد تخطب لي طفله بدويه. تفاهمنا على بنت المدينه، قالوا لي فاهمه ورزينا راهي مخ في الكوزينه تطبخ طبخات شهيه. الغدوه حملنا نوار عملنا روحنا زوار قصدناهم حتى للدار نشوفوا بنت المغنيه. بابا هيشكر ويزيد، قال قريه ما خطتش المسيد، بنتي طفله كي الحديد بنت العلم والتربيه. قلت له واش هي الشروط؟ راني اليوم بينكم مربوط مالي عندكم محطوط ونزيد لكم الشهريه. قال لي يا بني سجل 20 صباط باش تبدل و30 سروال مفصل ويكونوا ضيقين شويه. الدجاج المشوي ما تنساش جيب لي قنطارين وقماش، زيد ذبح لي ربعك باش هذه الحجاره مزيه. بنت طاهره وشريفه ما تخليش يدها خفيفه، 10 خوات منظيفه ديرهم للمدينيه. قال لي بنتي ما تخدمش النشاف، تخرج للحمام بلا تنحاف، شعرها تجبر له حفاف وتزور امها كل عشيه. الطفله نطقت من هيه، قالت له بابا غير ان هيه يخليني نتحكم فيه.